السلام عليكم. شنو هو الفرق ما بين السكانير واليرام؟ بالنسبة للسكانير كيعتمد على الأشعة، في حين اليرام كيعتمد على مجال مغناطيسي بدرجة بحال العيار كبير قوي، وزائد موجات ماشي ديال الأشعة، موجات راديو بحال الراديو ديال المذياع اللي كنسمعوا به الأخبار. كيعتمد على واحد الذبذبات ديالو في العمل ديالو. السكانير فيه أشعة، اليرام ما فيهاش أشعة. سكانير سريع، اليرام بطيء نسبيا مقارنة مع السكانير. في المستعجلات، بما أن السكانير سريع كنخدمو به في المستعجلات، في حين اليرام غير مناسب. بالنسبة لصور العظام، سكانير ممتاز جدا، في حين اليرام ضعيف. صور الرئة، سكانير جيد واليرام ضعيف. بالنسبة للنزيف الحاد ولا إيموراجي، سكانير ممتاز، في حين اليرام كيعطي صور متوسطة. بالنسبة للدماغ، سكانير جيد، اليرام ممتاز جدا، كيعطي صور ذات جودة عالية للدماغ. الأعصاب، سكانير ضعيف، اليرام كيعطي صور ممتازة جدا. العضلات والأربطة ولا لي ليغامون، سكانير ضعيف، في حين اليرام ممتاز، كيعطي صور مزيانة ديال العضلات. بالنسبة للأورام أو كونسير، سكانير جيد كيبينهم، اليرام ممتاز جدا كيبينهم مزيان. بالنسبة للدقة ولا لا بريسيزيون، سكانير متوسط حتى الجيد، في حين اليرام عالي الدقة. بالنسبة لموانع الحمل، موانع الاستعمال في السكانير ما كنخدموش به الحوامل، وإلا خدمنا به كيكون واحد الحذر، واحد الإشراف طبي. وفي اليرام الناس اللي عندها معادن في الجسم ديالها، الناس اللي دايره الحديد، مهرس وداير الحديد، اولا الناس اللي دايرين البيس ميكر اولا الساعه ديال القلب، ما كنقدروش نديروا لهم اليرام. وشكرا، خليونا الملاحظات ديالكم في التعاليق.